السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله يلقاكم الفيديو ديالي هذا بأتم الصحة والعافية وصيام مقبول إن شاء الله، قيام مقبول للجالية وكل المسلمين في أنحاء العالم قاطبة. اليوم جيتكم خبير زوين خصني عليه واحد الهدية. شنو هي هدية اليوتيوبر؟ شي 10,000 شي 10,000 vues. تضحك معاكم، الله يحفظكم. تستاهلوا كل الخير، كل الاخبار الزوينة تستاهلوها. واكيد اكيد اكيد باغي تعرفوا على الحسنيه. oui، الحسنيه رجعات فيديو، دارت فيديو في القناة ديالها اللي هي سماتها حسنيه بنت الشعب. غنخلي لكم في صندوق الوصف او في اول ندير في اول تعليق، غادي ندير اول تعليق الرابط ديال القناة ديالها ان شاء الله. وهجموا، انا ما غنوصيكمش، نتوما اللي وصيوني على الحسنيه. نضحك عاوتاني، انا لا للواسطه، لا للواسطه، لا اعترف بالواسطة، كل مجهود. البركة فيكم نتوما مع الحسنيه ومعايا ومع كل يوتيوبر صادق تيبغي المشاهدين ديالو، تيحترمهم وتيقدرهم وتيعطيهم المحتوى الجيد، المحتوى الزوين، المحتوى المفرح، المحتوى المهذب. oui، المحتوى المهذب. شنو نقول لكم، والله الا فرحانة وباغي نضحك لانني شفت الحسنيه. واخا غنخليها لكم مفاجاة تشوفوها، ما نقول لكم شنو قالت وشنو دارت وكي كانت ردة فعل ديالها وهي تدير اول فيديو. سيروا دخلوا شوفوا، وفعلا غادي ترجعوا عندي غادي تشكروني. واخا انه الشكر لله سبحانه وتعالى، والشكر لكم، والشكر لاي واحد تيسعى للخير وتيبغي الخير وتينشر الخير. وبالمناسبة، بمناسبة رمضان الكريم، بغيت نقول لكم ها هي الحسنية دابا رجعات، بغيت ننوع انا المواضيع ديالي. طبعا كاين شي تعليقات قالوا لي واش كاينه غير الحسنيه اللي تهضري عليها، وجوابي الناس اللي قالوا لي واش كاينه غير الحسنيه اللي تهضري عليها، واش الحسنيه ما تستاهلش اللي يهضر عليها؟ واش الحسنيه اللي تسبات وتعايرات هي ووالديها وكاع الناس اللي دافعوا عليها ومشاو لها جوج قنوات وتكرفسات هي والانسان اللي حبات اللي هو الاخ جمال، الانسان ذو القلب الطيب فعلا. يعني هما هذوك الجوج ديال ال couple، هذوك الزوج ديال الجمال والحسنيه، لقاهم الله لان بجوج قلبهم طاهر، قلبهم طيب، ما تعرفوش البغض، ما تعرفوش ما في قلبهم. والدليل انهم لما واحد الاخ مشات له القناة ديالو تبرعوا بجوج قنوات. يعني شوف، بالنسبة لليوتيوب راه يتبرع بالفلوس وما يتبرعش بالقناة، فهمتوا؟ لان القناة فعلا باش ديرها راه تعب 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 تعب، وما يعرفش بقيمة التعب باش انك تتبرع بقناه فيها 40,000 ولا 60,000 ولا 50,000، غير لا انت حليتي يوتيوب ودرتي قناة. المهم ما نخرجش على الموضوع ونقول لكم الحسنيه تستاهل اللي يدافع عليها، لانها برهنات على انها تستاهل اللي يدافع عليها. الكلام مشالي، ما بقيتش ما بجمعش بحال تيقولوا المصريين، ولكن على العموم راكم بشرتكم بالخير. اللي تيحب الحسنيه، ها الحسنيه جات، وجات اقوى واقوى واقوى، هي والاخ جمال، الله يخليهم لبعض. وان شاء الله العام الجاي نشوفوهم هما بجوج ومعاهم البيبي ديالهم باذن الله. المهم نرجع لكم النور اللي هي امه الله هذه اللي بغات انها ان شاء الله بشوية بشوية تعود لكم على مواضيع ديالها الخاصة بها. يعني غادي شوية غنبداو نريحوا الحسنيه من فيديوهات عليها. نريحوا الحسنيه ونريحوا احباب الحسنيه، مشاهدين الحسنيه. وبغينا نكسبوكم كمشاهدين وكمحبين المواضيع اللي تنطرح. انا تنهضر على عليا شخصيا، ومرة مرة غنبدا ندير لكم مواضيعي الخاصة، وتنتمنى تعجبكم، وتنتمنى انكم تفاعلوا معها. كيف غنقول لكم، ما عرفتش كيفاش نقول لكم، ولكن راكم فهمتوا. والى المواضيع القادمة، ما نطولش عليكم، الى المواضيع القادمة، ويمكن اليوم نحط شي فيديو، يمكن. وشكرا لكم بزاف.